النشرة الإخبارية الآن. جورجينيو يسجل سباقه تاريخيا مبهرة بعد الفوز بالسوبر الأوروبي. تشيلسي بطلا للسوبر الأوروبي بفوزه على فياريال. راموس يعرض على ميسي الإقامة في منزله. النسخة الأحدث من دروجبا توقيع مثير مستقبل لوكاكو مع تشيلسي. رسميا كوبو يرحل عن ريال مدريد مجددا. الخبر الآن. جورجينيو يسجل سباقات تاريخية مبهرة بعد الفوز بالسوبر الأوروبي. نجح جورجينيو لاعب تشيلسي الإنجليزي من تحقيق إنجاز مبهر بعد الفوز بلقب كأس السوبر الأوروبي على حساب فياريال الأسباني. وكان البلوز قد نجحوا في الفوز بالسوبر بعد التغلب على منافسهم الأسبان بركلات الترجيح، وذلك بعد انتهاء الوقت الأصلي والإضافي للمباراة بنتيجة تعادل بهدفين لكل فريق. 2021 سنة مميزة لن ينساها جورجينيو وإيمرسون، وأصبح جورجينيو ومعه زميله ومواطنه إيمرسون هما أول لاعبين في التاريخ ينجحان في الفوز بلقب دوري أبطال أوروبا وكأس أوروبا يورو 2020 وكأس السوبر الأوروبي في عام واحد. وانفرد جورجينيو بكونه اللاعب الوحيد الذي شارك في النهائيات الثلاثة، سواء مع تشيلسي ضد مانشستر سيتي في نهائي دوري أبطال أوروبا أو مع منتخب الإيطالي في نهائي كأس أوروبا ضد إنجلترا، قبل أن يختتم السلسلة المبهرة بالفوز الأوروبي السوبر على حساب فياريال. وحقق توخيل بفوزه بلقب السوبر إنجازا تاريخيا أيضا، حيث أصبح أول مدرب في تاريخ النادي يتمكن من الفوز بلقب دوري أبطال أوروبا وكأس السوبر الأوروبي، ذلك على الرغم من أنه لم يكمل عامه الأول داخل جدران النادي اللندني. الخبر الآن. تشيلسي بطل للسوبر الأوروبي بفوزه على فياريال. توج تشيلسي بلقب كأس السوبر الأوروبي بفوزه على فياريال بركلات الترجيح بعد التعادل في الوقت الأصلي بهدف لمثله، وذلك خلال مباراة التي جمعت الفريقين على ملعب ويندسور بارك في ايرلندا الشمالية. وخاض تشيلسي هذه المواجهة على اعتبار أنه بطل دوري أوروبا في النسخة الأخيرة، في حين أن فياريال توج بلقب الدوري الأوروبي على حساب مانشستر يونايتد في المباراة النهائية. تشيلسي يتقدم ثم يعاني كثيرا. دخل الفريق اللندني المباراة بقوة كبيرة وأنجح في خلق أكثر من فرصة خطيرة على مرمى الغواصات. بعد انقضاء 28 دقيقة أحرز المهاجم المغربي حكيم زياش أول أهداف اللقاء. وتراجع تشيلسي إلى مناطقه الدفاعية في الربع الساعة الأخيرة من عمر الشوط الأول، وكاد فياريال أن يسجل هدف التعادل في الدقيقة الأخيرة لولا تدخل العارضة الأفقية. ووصل فياريال الضغط على تشيلسي في مناطقه وشن الهجمات الخطيرة، وحرم القائم الأيسر للحارس فريق الغواصات من إدراك هدف التعادل مرة أخرى في الدقائق الأولى من عمر الشوط الثاني. ونجح الفريق الأسباني أخيرا في تسجيل هدف التعادل عن طريق جيرارد مورينيو بحلول الدقيقة 73 بعد هجمة جماعية رائعة. ورغم انتفاضة تشيلسي في الدقائق الأخيرة، إلا أن الوقت الأصلي انتهى بالتعادل بهدف لمثلي. وعاد تشيلسي لفرض سيطرته على اللقاء خلال الشوطين الإضافيين بحثا عن تسجيل هدف يقتل فيه المباراة، لكن محاولته باءت بالفشل في الوقت الذي اعتمد فيه فياريال على دفاع المنطقة والاعتماد على الهجمات المرتدة التي شكلت بعض الخطورة. وتمكن تشيلسي من حسم المعركة بنهاية المطاف عبر ركلات الترجيح بعد فوزه بنتيجة 6-5، وهو اللقب السوبر الأوروبي الثاني الذي حققه بعد التتويج به عام 1998. الخبر الآن. راموس يعرض على ميسي الإقامة في منزله. كشفت تقارير صحفية إسبانية عن قيام سيرخيو راموس مدافع باريس سان جيرمان مبادرة طيبة اتجاه زميله الجديد ليونيل ميسي الذي وصل النادي يوم أمس الأربعاء. ونجح باريس سان جيرمان في التعاقد مع قائد ريال مدريد السابق بصفقة مجانية قبل شهر من الآن، ثم فجر قنبلة جديدة في سوق الانتقالات بالتوقيع مع قائد برشلونة وأفضل لاعب في تاريخ النادي وبشكل مجاني أيضا. راموس يحترم ميسي رغم خلافات الكلاسيكو. وأكدت صحيفة الباريسيين أن سيرخيو راموس عرض على ليونيل ميسي الإقامة في منزله بشكل مؤقت بدلا من الذهاب إلى الفندق، لحين إيجاد النجم الأرجنتيني منزلا في باريس. وقال سيرخيو راموس لغريمه السابق بحسب الصحيفة الإسبانية أن إذا كنت أنت وعائلتك تفضل الإقامة في منزله بدل من الذهاب إلى الفندق فيمكنكم الإقامة في منزلي. وتأتي هذه المبادرة رائعة من راموس تجاه ميسي بعد الخلافات العديدة دارت بينهما خلال مباراة الكلاسيكو بين ريال مدريد وبرشلونة. فدائما
ما كان هناك توتر بينهما، علما أن راموس هو أكثر لاعب واجه ليونيل ميسي في مسيرته الاحترافية. وأوضحت الصحيفة في تقريرها أن راموس يحترم ليونيل ميسي كثيرا رغم المنافسة الشديدة بينهما في الماضي، وهو سعيد جدا لانضمامه إلى باريس سان جيرمان. الخبر الآن أن صلاح أحدث من دروجبا توقيع مثير لمستقبل لوكاكو مع تشيلسي. أشاد داني ميليز المدافع الإنجليزي السابق لنادي مانشستر سيتي بالهداف ميلو لوكاكو لاعب أنتر ميلان الذي يقترب بشدة من العودة لفريقه السابق تشيلسي. وكان أداء لوكاكو مع فريقه الحالي انتر ميلان قد جذب له اهتمام إدارة البلوز التي ترغب في تقوية صفوفها قبل بداية الموسم الجديد من مسابقة الدوري الإنجليزي. ميليز أرقام لوكاكو تتحدث عن نفسها. وقال ميليز في تصريحات نقلتها صحيفة اكسبرس البريطانية: أرقام لوكاكو حتى مع مانشستر يونايتد تتحدث عن نفسها. وتابع: يمكنه أن يكون النسخة الحديثة مع دروجبا في تشيلسي. وتابع ميليز حديثه عن لوكاكو واقترابه من تشيلسي: إذا نظرت إلى سرعته وقوته وأرقامه أمام المرمى فهو لديه كل السمات. وذكر نجم السيتي السابق حديثه مؤكدا عن أن كتيبة رجال توماس توخيل ستضاف لقوتها الكثير في حال قدوم لوكاكو ذو الخبرة الكبيرة والقدرة على تسجيل الأهداف. وسبق النجم البلجيكي اللعب بعدة أندية من بينهما تشيلسي ومانشستر يونايتد وإيفرتون في إنجلترا، فضلا عن أنتر ميلان في إيطاليا الذي فاز معه بلقب الدوري بعد سنوات طويلة من الغياب عن منصات التتويج. الخبر الآن: رسميا كوبو يرحل عن ريال مدريد مجددا. أعلن ريال مدريد عبر موقعه الرسمي اليوم على انتقال المهاجم الياباني كوبو إلى صفوف مايوركا لمدة موسم واحد على سبيل الإعارة. وعاد كوبو إلى مايوركا الذي لعب في صفوفه موسم 2019-2020 معارا من ريال مدريد أيضا، وتقدم حينها موسم رائع ساهم خلاله في تسجيل العديد من الأهداف. وانتقل كوبو في الموسم الماضي إلى فياريال على سبيل الإعارة، لكن ريال مدريد قطع الإعارة في منتصف الموسم بسبب عدم مشاركة اللاعب، وانتقل بعدها إلى ختافي لكنه لم يحصل على الكثير من الدقائق. أيضا ريال مدريد يراهن على مايوركا مجددا، وأصدر النادي الملكي بيانا مقتضبا عبر موقعه وشبكات الإنترنت، وجاء مضمونه: اتفق نادي ريال مدريد ومايوركا على سبيل اللاعب كوبو لهذا الموسم حتى 30 من يونيو 2022. ويأمل ريال مدريد أن يتألق كوبو مع مايوركا مرة أخرى ويكتسب الخبرة اللازمة للعودة إلى الفريق في الصيف القادم، علما أن النادي كان مضطرا لإعارته هذا الصيف بسبب عدم وجود مقعدا فارغا للاعبين الأجانب، حيث يملك الريال 3 لاعبين لا يحملون الجنسية الأوروبية وهم فينيسيوس جونيور ورودريغو وإيدر ميليتاو.